اي طه. اي والله. شنو هي الرياضات اللي تمارسها؟ والله كنت امارس قبل شو اسمه الجيمناستيك، ال bunny hop، ولعبة الحبل، ولعبة الحصان الخشبي، وامارس كنت الحديد اكثر شيء 400 اشيل، يعني اكسل مال برازيلي الدرايم شفت اشيله هيك كليته زين. وكنت امارس الملاكمه، مرة ضربت محمد علي كلاي بوكس، وصلت اليم مكتبة الصباح، لو ما كلبوا بي الجمهور انا كاتله خلاص محمد علي كلاي، بس من وقف بعيني؟ وقف بعيني حجي خليل والولد هنا، فعفته محمد علي كلاي. طلعوني الكوريا، نزال ويا بروستي، وبروستي اول ما شافه شافني قال ما العب وياه. قال ليش؟ قال هذا قاتل مبين عليه. فعفته بروستي، استهزأت فيه، قلت هذا مو من ثوبي هذا العب وياه، انا مضرط.